كل نفس ذائقة الموت، وإنما توفون أجوركم يوم القيامة. مثل كأنه امبارح، مرقت بسرعة. عشنا حياة بسيطة ما فيها ترف، بدون أحلام. ملحقت اتنبه للمرض اللي نهش جسم ما نهش. غدرني ابن الأحبل، تسلل عمهله بدون سابق انذار. خلفيه عالسكت ومثل الحرامي مخبى بالعتمة، خطف عايشة من بين يديه للأبد.